بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. وويل للمصلين الذين هم على صلاتهم ساهون. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم الذين هم الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك
أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر بسم الله الرحمن فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا شانئك هو الأبتر صدقت يا رب العالمين.